السلام عليكم الاخوان. اليوم ان شاء الله غنطرقوا لموضوع مهم جدا، وربما غادي يكون مشكل كبير بالنسبة للناس اللي كيبيعوا يشريو في ال contact، اللي كيضحكوا على الناس بزاف، واللي حنا من بين الضحايا ديالهم اللي شرينا بزاف ال contact وتسدونا. انا اخر حاجة وقعت لي تقريبا في le mois، في هذا le mois هذا، شريت واحد ال compte ديال 1000. قلت زعما déjà عندي compte مزيان خدام به، نشري compte واحد اخر ونخدم به. ولكن تفاجات الاخوان ان الناس اللي كيبيعوا لك، واخا هذاك راه ما عندهمش نزاهة في المبيعات، و en plus ما كتعرفش الاسرار ديالهم. كان هذا ال compte الثاني اللي غنشريه من بعد ال compte الاولاني اللي عندي وال compte 10. دابا هذا ال compte هذا الاخوان، شنو لقيت فيه؟ لقيت فيه واحد الشيء خطير جدا. une fois جيت نبدل les données في بلاصه، صيفطوا لي واحد la quantité ديال امازون 0.01، دازت يومين وسد ال compte. ولكن مني قلبت لقيت واحد الاشكاليه. شنو الاشكالية اللي لقيت؟ لقيت لا قلبنا هنايا في امازون في هذا ال compte هذا، وبقيت تقلب في amazon.com، انا شاري ال compte، كنلقى واحد الفضيحه. مشيو على ال amazon.com وغادي تشوفوا معنا الاخوان بعينيكم وتفهموا اشياء اللي خاصكم ما تطيحوش فيها، يقول لكمش فيها بنادم. مشيو لهاد ال compte اخويا ونشوفوا حنايا les adresses، ها exemple les adresses، وغتشوف السميات شنو كاين. تخيل شنو les adresses اللي كاين. هاد l'adresse هادي باينة باش تقاد ال compte، هي dans النرويج، يعني النرويج، وهادي l'adresse ديال l'intéressé اللي شراها الاولاني. ولكن الغريب في الامر هذا واحد وهذا جوج. normalement هاد الاشياء خصهم يتمسحوا، بحال هذا خصك تمسحو. تجي لهنايا بلا ما تحمق الراس ديالك وبلا ما تعدم راسك، تلقاه تجي نيشان دير له ريموف. نوصيك انايا الا شريتي ال compte، اول حاجة ريموف هاد الزبل بحال هذا، حيدو عليك. سير لهذا، حيد عليك هاد الزبل، عاد قلب على داك le reste وعاد قاد الخدمة ديالك من جديد. ما تخليش الاثار ديال حتى شي واحد هنا داخل في compte، لا في compte.com، عاد تمشي لامازون. دابا ال compte راه مسدود، امازون ما غاديش يبان لكم فيه والو، ولكن غيبان لكم ال taxe. ملي غتشوف ال taxe مقارنة مع السمية اللي شفت قبيلات، غتلقاو سميه واحدة اخرى. ها انتم السمية اللي ديال خونا فلاه سميتو محمد بارين، الاخر سميتو عبد الجليل البراجين، يعني خوه، واللي كرياه واحد اخر، هي ثلاثه. وانت كتجي الخامس كتدخل سميتك، والرابع كتدخل سميتك، اذا automatiquement ال compte غيمشي لك. en grosso modo، الله يرحم الوالدين، الناس اللي كتبيع les comptes des spécialistes، احسن حاجة اخوتي الله يرحم الوالدين، قبل ما تبيع لبنادم ما فيها باس، دير مع داك l'intéressé live، ريقل معاه، قاد معاه هاد المسائل هادي كاملة باش ما يتزرفش. الاغلبية اللي كتشري من عندهم راه كيخلي لك هذاك الشيء les données داخلين بحال هكاك، وعنده مشكل في ال compte، كيبيعوا لك، كيتسد لك، كيمشيو لك فلوسك. دابا تقريبا انا خسرنا 1,200,000 فرانك هباء. انا بالنسبة ليا كيتحمل المسؤولية السمسار اللي باع لي، هو اللي كيتحمل المسؤوليه، لانه كيبيع شي حاجة فيها ال risque وفيها المشاكل. نصيحة اخرى للاخوان، ما تشريش compte قديم وخدم فيه بنادم ودخل فيه les données ديالو، راه غا قضية الوقت، غيمشي نهار، شهر، عام، عامين، قضية الوقت، خصوصا في المغرب، في الدول ديال شمال افريقيا، راه غيمشي. احسن حاجة انا بالنسبة ليا، باش ما تحمقش الراس ديالك، شري ال compte 10 ويكون اصلا email d'origine وبدا من ال zéro، واخا هو فيه العذاب وفيه تماره، ولكن على الاقل فيه le risque moins، لان كتخلص شويه. اما بالنسبة لامازون، امازون ما خدمة ما تلعبه. بالنسبة لي انا دابا حاليا تاكدت منها انها لا ثقة فيها. عندي واحد ال compte باقي خدام، ولكن مع ذلك ما نثقش في امازون ميرش، واخا تخدم معايا كما خدمت. ونصحكم الاخوان تخدموا خدمة اخرى، اما تخدموا في Etsy تخدموا عليه، واما بنادم يخدم واحد le travail اللي مبدل، يعني اللي يقدر يكون عنده فيه واحد شوية ديال la stabilité. هنا stabilité في امازون ما حرفه ما تلعب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.